السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم معنا في mini vlog قصير. كيف ما كتشوفوا ندير لكم واحد التوليعه. كيف ما كتشوفوا دائما التوليعه مع الدجاج الفيومي ديالنا، اللهم بارك. اليوم راه درت لهم الخلطة ديال الحار والباربه واللفت وفلفله حلوة وبطاطا. يعني ملي درت لهم الحار زايد عليهم في النغزه ديال الحرورية على الدات ديالهم، فلهذا درت لهم معاهم حتى بطاطا واللفت وفلفله حلوة والباربه، حيت حلوين باش ياكلوا الحار ما ياثرش عليهم في الدات ديالهم من داخل. يعني نفس الوقت كياكلوا الحار وكياكلوا شنو سميتو، كياكلوا الفيتامينات والحلاوه ديال هذيك الخضر ما كتاثرش عليهم، ونفس الوقت كي هذيك الحار وهذيك الفيتامينات اللي كياكلوا في الخضرة كتهيجهم المبيض ديالهم. راه اللهم بارك الدجاج ديالنا راه بخير وعلى خير. ها هما راه نسجل لكم شي 4 فيديوهات ولا 5 غادي تشوفوهم ان شاء الله. الفيديو ديال الخضر رانا درت لكم فيديو غنحطو بوحدو دابا غنمونطيه وغنحطو ان شاء الله عشية اليوم الحد ولا غدا الاثنين غادي يتحط. هادشي اللي كاين، اللهم بارك. راه الدجاج ديالنا غادي بخير، اللهم على خير الحمد لله. درنا لهم هذيك الخلطة باش نزيدو في الانتاجية ديال البيض الاخوان. كما كتشوفوا هنا راه درت لهم التبن، ها هو، باش هنا ملي يبقاو يبيضوا لنا البيض ما يتوسخش. هادشي اللي كاين الاخوان. يلا السلام عليكم وتحياتي لكم.